السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبابنا خواتنا أصحابنا، مرحبا بكم. نتلقاو في موضوع جديد بإذن الله. اليوم راح نحط لكم البرنامج الغذائي الأسبوعي لمرحلة التجهيز تاع الطيور تاعنا. يعني واش راح نمدوا الطيور تاعنا خلال مرحلة التجهيز. كاين زوج أشياء ضروريان ما يتنحوش من القفص: خلطة البذور ومصدر الكالسيوم. خلطة البذور كل واحد واش عنده، كل واحد واش يمد. ومصدر الكالسيوم كاين عندك الجريت ولا خلطة القشور تاع البيض مع عظام السيبيا. وما تتنحاش من القفص على مدى الأسبوع. نبداو على بركة الله. يوم الجمعة عندنا خلطة المكسرات، ضربتها لكم سابقا، مع عصير الزنجبيل بالخروب. يوم السبت أي نوع من الخضار يمكنكم توفيره مع الماء العادي. يوم الأحد عندنا خلطة الباطي مع قطعة تفاح مع عصير زنجبيل. يوم الاثنين نصف بيضة بالقشور مع بعض النباتات البرية اللي تاكلها الطيور تاعنا، ونزيدوا لها ماء صافي. يوم الثلاثاء عندنا خلطة المكسرات مع عصير الزنجبيل. يوم الأربعاء عندنا خضار اللي متوفرة عندكم في البيت مع ماء عادي. ويوم الخميس عندنا خلطة الباطي مع قطعة تفاح مع الماء العادي. وفي الاخير نتمنى ان شاء الله نكون فدتكم ولو بالقليل. ودوك نحط لكم الروابط تاع الخلطات اللي درتهم سابقا اسفل هذا الفيديو باش تجيكم سهله، تروحوا ديريكت تكليكيو عليهم وتدخلوا وتشوفوا من واش متكونين. تهلاو في روحكم خاوتي، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.